على قلبي، قلت هاي بواسير ماكو غيرها. قلت يوم، يومين، ثلاثة وتروح، ما راحت. هنا بديت شوية نفسيتي تلعب. رحت للدكتور، والله سألت منا منا مدري شنو. قعدت: شنو عندك ابني؟ قلت له كذا وكذا، عندي السالفة. زين، عندي حباية جوا القوس مال بغداد. زين، قال له okay تمام، يلا نام. نمت على بطني، اجا هو نزعني البيجامة، حط مدري شنو بصبعه، قفاز مدري نايلون، رسن يكرم طار الله، هيك اريد اقول لك اياها ولا حياء في العلم. زين، رسن يا بدي اوقف، قنعني يجوز ما اقبل. زين، ماكو، راسا وي طب. زين، ظل يبحوش مدري شنو هاي السوالف، قال لي قوم. قمت انا هنا ما بين مستغرب، ما بين ما ادري يعني من شده الجراءة مالته استحيت انا من يمي، بعد قمت ما اعرف شو احكي. المهم قعدت، قال لي ابني انت عندك ضيق بالفتحة. انا باوعت، قلت له يعني انسان بقلبه يعني جاي احكي، قلت له هسه المفروض افرح، احزن؟ هذا شيء زين يعني، الحمد لله، الحمد لله عندي ضيق يعني زين، ما بقبق اذا تقعدني بطشت يعني ليش محسسني هذا شيء غلط؟ بالعكس. اي، فقال لي يحتاج لك عملية حتى نوسع لك الفتحة. يكرم طار الله وحق هذا المي اللي يغسل حي وميت، الحكي الجاي يقوله كله صدق واقع والله. المهم انا هنا قال لي يحتاج لك عملية نوسع لك الفتحة. انا هنا يعني شو جاب بالي؟ نفس اللي جاب بالك. زين، يعني عليه من انا اصرف فلوس؟ انا هنا الشغلة كلها ما ارتاحيت لها. باوعت، قلت له ربي من يمك حلها، لان يعني زحمه، فاهم شلون؟ انت ولحيتك ويسوي لك توسيع، فاهم شلون؟